لايف كافيه مكان جديد انفتح بكربلاء وحبيت ازورهم. اول ما دخلت اندهشت بجمال المكان وترتيبه. اهم شغله شفتها بي صاله خاصة ل gaming counter، راح تعيشون اجواء جدا لطيفة مع ربعكم بهذه الصاله، وموفرين كل انواع الالعاب الحديثة. ايضا راح تشوفون غرفتين VIP، اذا كنتوا مجموعة تقدرون تاجروها حجز مسبق وتتفرجون بيها اجمل افلام النتفليكس او تلعبون play اي لعبه تعجبكم. البارستا مالتهم متكامل، كل انواع الحلويات والمشروبات البارده والساخنه موفريها، والمكان مملي بالشاشات واكبر حجم حتى تستمتعون باجمل مشاهده. وعندهم عده العاب مختلفة مثل الطاولة والدومنه والالعاب الذكية، وتقدرون تقعدون بصالتين modern مختلف كلش جميلات. اسعار المنيو مالتهم كلش لطيفة، راح انزل لي كم شغله. اول شغله القهوة والبانكيك والكريب والعصاير الميلشيك، يا سلام على الطعم. امانه شغل البارستا كلش عجبني واسعارهم مناسبة، انصح متابعيني يزورون. توجهت للبارستا حبيت اساله بشنو البارستا مالتك مميزة؟ اللي متميزين فيه احنا هو القهوة، اذا تشربها مرة لازم ترجع للثانيه. عاشت ايدك. العافية. فعلا القهوة مالتهم مميزة وكلش حبيتها. وهسه اجى وقت الارجيله، انا نزلت البابل ال fresh المعسل مالتهم فشي كلش راقي. وهاي اطيب قهوة راح تجربها. صدق كذب. اليوم كنت يم لايف كافيه، عنوانهم كربلاء حي الحسين، الشارع المقابل القاعة المغلقة، شارع مطعم كودو كودو نهايتي، قرب شارع الجاهز.